السلام عليكم. ازيكم يا جماعة؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله النهاردة هنتكلم على كسور لوح الكتف. انا الدكتور احمد العطار، استشاري جراحة العظام والعمود الفقري. بصوا يا جماعة، الكتف اللي هو هيركب هنا، لوح الكتف هو العظمة المثلثة اللي ما بين العمود الفقري والدراع. ده اسمه لوح الكتف، بيبقى عامل زي المثلث، طالع منه كذا بروز، وليه 3 أضلاع وزوايا. الحاجات دي كلها تقريبا، العظمة دي تحت الجلد على طول، تحت الجلد على طول، تحت العضلات، يعني عضلات جلد وعضلات، وهو العظمة على طول بتبقى بارزة وبتتحرك بقوة. طيب، ومن كترة شوفوا العظمة دي رقيقة قوي، وعلى الرغم من كده كسورها بتبقى شبه مستحيلة. ليه بقى؟ لأنها بتبقى راكبة على الصدر، بعضلات ملهاش أول ولا آخر وبتتحرك عليه. فعشان تتكسر زي ما هنشوف بعد شوية كده، لازم يبقى في خبطة مباشرة شديدة قوي، لازم يبقى حادثة كبيرة، العربيات مثلا لا قدر الله، او نادر قوي ان يبقى في ايه، واحد واقع على دراعه كده هوت فتسمع ايه. طبعا اللي اشهر ان يبقى كسر كولز هنا، او الساعد او الكوع نادر قوي ما بيبقى عشان الكسر في لوح الكتف. يبقى كسر روح الكتف بيبقى محتاج لا قدر الله منظر شديد زي ده، وده في الحالة اللي زي ديت بيبقى الأهم الصحة العامة، اللي هو النفس والدورة الدموية والكلام زي كده. طيب، النقطة التانية، النقطة التانية في الأعراض، طبعا الألم والورم وعدم الحركة. في نقطة بس في عدم الحركة ديت، احنا يا جماعة لما بنتكسر ده مش معناها ان احنا بنفقد الحركة، بس بنفقد التحميل. يعني ايه؟ يعني لو على الساق انت كل حاجة تقريبا بتتحرك الحمد لله. الركبة ده انا عايز اقول لك لو الركبة نفسها مكسورة بتتحرك برضو عادي، بس انت مش هتحاول تحركها عشان ما تهزش الكسر، عشان ما يبقاش فيه ألم. فالكسر ملهوش علاقة بقلة الحركة. امال ايه اللي ليه علاقة بقلة الحركة؟ ان يبقى فيه إصابة عصبية. الإصابة العصبية هي اللي بتعمل لي المشاكل الكبيرة قوي، لان استعادة الحالة العصبية بتبقى حاجة صعبة مش حاجة سهلة. بتبقى الامور سهلة لو مجرد خبطة في العصب، اما لو العصب مقطوع بيبقى استعادته بتبقى مش حاجة هينة. طيب، النقطة التانية اللي عايز اقولها لكم اللي هو ان احنا حصل لا قدر الله كسر، وكسر من النوع اللي بيتعالج تحفظي، فاحنا لبسنا العلقة زي ما هنشوف، بس لحمت في تانية قوي، فبقى البروز اللي حضرتك شايفه ده بقى مخليني مش عارف اقعد على الكرسي، بقى غازز. فدوت اللي احنا ايه بنكسره ونستعدله. دي الحالات اللي بتجيلنا، مش اللي هو اللي في الاول، لان هنشوف بعد شوية ان الحالات معظمها بتتعالج تحفظي. طيب، ايه الاشعاعات؟ طبعا عادية ومقطعية، بيبين لنا الكسر بالشكل دوت، حقيقي بتبقى بالمنظر دوت. شوفوا على الرغم من المنظر دوت، وشوف العظم كله متفرتك، الا انه مادام بعيد عن المفصلة دي عادة 90% بنمشيه تحفظي. فيبقى العلاج للوح الكتف 90% منه تحفظي. كلمة تحفظي لأي حاجة في الكتف عادة بتبقى بعليقة، هو والترقوة. كسر الترقوة وكسر لوح الكتف بيتعالج بالعليقة. فما فيش داعي للحاجات اللي هي يعني العليقة اللي هي دي البسيطة دي، بس مش اكتر من كده. يعني ملهاش جبس، لا ملهاش جبس. طب هنحط لزق داير ما يدور وحرف شكل 8 ورقم 8 ونلف مش عارف ايه والكلام زي، بيبقى حاجة في منتهى السوء، والبيبرز كلها اثبتت ان النتائج واحدة. يعني بنزود على العلاقة ديت، ساعات بيبقى في حزام حوالين البطن كده بيبقى مثبتها اكتر، بتبقى الامور بالنسبة لنا امن. طيب، و10% بس اللي بتبقى محتاجة شرايح ومسامير، ودي بتبقى منظرة. طبعا الكسور دي يا جماعة كسور معقدة جدا جدا جدا، والاماكن بتاعتها مش سهلة.
يعني ايه؟ يعني هنا في ضفاير عصبية كتيرة قوي مكان الشريحة، في العمود الفقري وتحت الكلام دوت في الرئة. فالموضوع احنا داخلين بالشنيور حوالين الرئة، فالموضوع ما بيبقاش سهل. بس إذا كانت الكسور مفصلية أو الكسور خارج المفصل بس رايحة لمسافات بعيدة، يعني العظم متاخر مسافات بعيدة بأرقام معينة بالنسبة لنا، بيبقى الأحسن إن احنا نستخير في موضوع الإيه، الجراحة. بالذات لو كان العوجة بالشكل مثلا ده، العوجة كده هو شديدة قوي، فمخلية الالتحام بالشكل دوت مش هيأثر على مفصل الكتف على قد ما هيأثر على الشكل، بالذات بالنسبة للبنات، والقعدة بالنسبة للرجالة. بالنسبة مثلا للسواقين ما بيخلوش عارف يقعد. طيب ما بيخلوش عارف يقعد بمعنى الكلمة، يعني بالذات اللي هو اللي بيقعد فترات طويلة. طيب يبقى احنا قلنا الالتئام السيء للوح الكتف احنا بنكسر وبنسويها، بنخليها زي الايه، زي المسطرة بالشكل ده. صحة حضراتكم تهمنا. السلام عليكم.